السلام عليكم، معكم بليكسم برجيكو، سامر اسمي، مواطن على برا من بلجيكا. جينا نعملوا اليوم واحد انشطة كبيرة في مدينة الصفرو، مدينة الكرم، وجبت معايا الدراري اللي مشهورين بحالهم بحال الروفيكس، اباطره الراب، ملك الراب، ما كاينش اللي ما كيعرفش الروفيكس. الله يرحم والديك اودي روفيكس. حنايا جينا نعملوا واحد ال tour du Maroc كنسميوها. علاش؟ باش نخرجوا الشباب من الادمان. واول حاجة اللي عملنا هذه الفيشته هذه بعدا بمناسبة ديال المسيرة الخضراء والعيد الاستقلال، وحنايا كنكملوا المدن. déjà عملنا بزاف د المدن، فهمتي؟ منا دابا sixième ville هي مدينة الصفرو. اليوم جينا الفنانة اجمع ستيلات الراب، hip hop، عندك الشعبي، عندك طقطقة الجبليه، عندك الراي، عندك عندنا بزاف د ستيلات، يعني باش نبينوا هاد الشباب، يعني حتى هما منهم اللي معروفين ومنهم اللي اول مرة غادي يطلعوا فوق la scène، باش نعطيهم لهم فرصة يبانوا الموهبة ديالهم. وحنايا بهذا الهدف هذا بغينا نوصلوا بان الراب ماشي د ولاد السوق، د ولاد الناس، message ما فيهاش تخسير الهضره، باش يقدروا يجيو العائلات يجلسوا معنا. واصلا خصنا ما نكونوش ضد ال système، ما نكونوش anti-système، لان ما نبقاوش دائما نلعبوا هاد الشباب يلعبوا الضحيه، دائما يسميو في الدولة اي حاجة الدولة هي اللي عملتها. لا، الدولة ماشي قالت لك تمشي تشمكر ولا تعمل شي حاجه، عطيني الدولة تعطيك، فهمت كيفاش؟ حنايا ايوا حنا خصنا voilà، حنايا خصنا 2030 دابا مونديال. شوف المغرب فين تكلاسات، تبارك الله وما شاء الله، ماشي في واحد الخطة top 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 top. كنحيي السلطات وكنحيي الملك ديالنا محمد السادس، الله ينصرو، هو اللي كيوقف معنا وواقف مع الشعب ديالو. بلاصة المغرب اللي عملوا بينا. voilà، تبارك الله. السلطات هما رحبوا بينا. يعني ما كاينش شي اشكال ولا شي حاجه. تحية للناس ديال صفرو، وكنشكركم بزاف على هذا الترحيب هذا. وحنا غادي نكونوا معكم ان شاء الله. على حسن الظن. حسن الظن، وهذا ال concerto غادي يعجبكم، وان شاء الله كلشي غيكون على خير وبخير. تقريبا عندك من الاغنية اللي قدمتي للبلاد المغرب ديالك؟ بلا حساب. ماشي الحساب. غير هما. العدد سهل. حنا ما كنتحدوش. وباقي راه غير إن شاء هما. الله. تبارك الله، وما كاين عيل جديد وكنوصلوا الميساجات كل بأي واحد لغة. اللي كيهضر على الام، اللي كيهضر على الاب، اللي كيهضر على الوالدين، اللي كيهضر على المخدرات يخرجوا منا، motivation ديال الرياضه، بزاف د الحوايج، اي حاجة تكون ايجابية. على النماذج ديال اللي تقدم لنا شي حاجة وطنية؟ ها. غتقدم لنا شي حاجة وطنية؟ ضروري، عاد غنيت واحد الاغنية على الملك ديالنا، ان شاء الله ملكنا، وان شاء الله غادي تسمعوها اليوم، بها غادي نبدا ان شاء الله. كنتسناو تجي دابا ان شاء الله. ومالك ديال الراب. بجوج بينا. الله يرحم والديكم ان شاء الله، شكرا. مدينة الصفرو كنعرفها من دائما فيها la nature، مدينة الكرم، وما كاينش شي touriste ما جاش هنايا وما عجباتوش مدينة الصفرو، تبارك الله. ولا بعدا، وكنشكر الناس ديال صفرو بالترحيب ديالهم. لكم راسي، انا اسمي العربي وملقب بالروفيكس، في مجال ديال الراب، هذا هو الفن اللي كنعملوه. واليوم جينا نصفرو باش غادي نعملو concerto. كان واحد الصاحب ما كانش في البال ديالنا. كنشكر الناس ديال صفرو، وان شاء الله كلشي غادي يكون كما كنتمناو ان شاء الله. وحنا باقي نكونوا مدن اخرين، وكنتمنى يكونوا مدن اخرين حتى هما يرحبوا بنا بحال يرحبوا بنا هاد الناس هادو، الناس ديال الكرم. وعجبتني هذه المدينة هذه، وكنتمنى ان شاء الله نزيدوا نعملوا concerto في هذه المدينه، حيت هاد الناس هادو يستاهلوا، حيت الترحيب ديالهم ما كانش على البال. وان شاء الله كل مدينة غادي نمشيو نعملوا فيها concerto، حنا معاكم. وشكرا بزاف، هادشي اللي كاين، والبريكس يبقى لكلشي. السلام عليكم. من ما ديش حنا هما عيط الشانتيوس. لهم، قول لهم فين هما. الا غادي من ديك المجال هذاك غيبقى غير يعوم وغادي يبقى يتشلق، يعني يدي العبرة منا حنايا ويكمل. اذا بغى يعمل شي حاجة ويوصل، ما بغاش يعمل شي حاجة مختلفة وغتخرج له النتيجه. عقلو بين راسو، اش غنعملوا له حنايا؟ الشباب ديالهم. الجديد، حنا ديما الجديد، حنا خدامين يوميا حنا.